التاريخ يسجل أكبر عملية خداع استراتيجي باسم الجيش المصري. بيقول الحرب خدعة، ونصر أكتوبر 73 اترتب على أكبر خطة خداع استراتيجي في التاريخ، الخطة اللي رسمها الرئيس الراحل محمد أنور السادات وقام بيها جهاز المخابرات المصري، واللي اتخدع بيها هو العالم الخارجي. ومش بس كده، ده الشعب المصري كمان اتخدع بنفس الخطة دي. معكم محمد رمضان وحلقة جديدة من حكاية وطن. لو انت فاكر ان حرب اكتوبر كانت حرب معدات وجيوش وبس، تبقى انت غلطان، لان السبب الاول في انتصارنا في حرب اكتوبر كانت خطة الخداع الاستراتيجي اللي عملها السادات ونفذها جهاز المخابرات المصري. الخداع الاستراتيجي في مفهومه البسيط هو مجموعة اجراءات متخطط لها كويس قوي عشان تخفي الحقائق وتقدم حقائق مزيفة للعدو، فيفهم منه ان الدولة اللي قصاده مش هتحارب وقدامها عشرات السنين عشان وضعها لا يسمح بالحرب، لكن الحقيقة بتكون غير كده تماما. وعشان نبدأ الحكاية في التوقيت الصح، هنبدأ من جنازة الراحل عبد الناصر وتولي السادات لرئاسة الجمهورية. مشهد الجنازة وخروج البلد بحالها لوداع الرئيس عبد الناصر واستقرار السادات على كرسي الحكم كان مقدمة لمجموعة إجراءات خطط لها السادات من اللحظة الأولى، وكان على جهاز المخابرات التنفيذ. تتلخص الإجراءات دي في خلق وضع عام في كل مؤسسات الدولة يبين إن المصريين مش عايزين الحرب وخايفين منها ومن تأثيرها عليهم، وعشان نخلق الوضع ده من العدم وهو مش موجود أصلا، جمع الرئيس الراحل السادات عدد من مديرين جهاز المخابرات المصري القدامى، وعين واحد منهم قائد للجيش، والتاني مدير الأمن القومي، والتالت رئيس للعمليات. وعلى كده في كل الأجهزة الكبيرة في الدولة عين واحد منهم من رجال المخابرات القدامى. كل واحد من دول بمجرد تعيينه بدأ يشتغل في موقعه على خطة الخداع. يعني مثلا من الطبيعي ان الدبابات في حالة الحرب بتنتقل بالأطقم بتاعتها للجبهة، لكن في خطة الخداع انتقلت لورش تصليح المعدات وبقى مكانها على الجبهة فاضي، واتحركت أطقم الدبابات جوه عربيات الجنود العادية، وبعد كده انتقلت الدبابات كأنها راحة للورش تتصلح، فمحدش خد باله لنقل الدبابات. كمان اتوزعت بطول الجبهة هياكل خشب على شكل دبابات، وساعتها ضحك الإسرائيليين وقالوا شوفوا العبط، المصريين عايزين يخدعونا بدبابات خشب. لكن المضحك انهم فعلا اتخدعوا بالدبابات الخشب، لانها كانت مخبية جواها كل المعدات الحقيقية اللي استخدمناها في العبور. معدات العبور الحقيقية نفسها دخلت في علب التموين، لان الجيش اشترى كمية كبيرة جدا منها، ولما جه يخزنها راحوا رموها بمنتهى الإهمال في صحراء حلوان، وفضلت كده قدام عيون الجواسيس الإسرائيليين، واللي وصلت الرسالة بأن مصر مش هتحارب، وأن مصر فيها شحنة تانية من المعدات دي عن طريق الجبهة، لكن جاية عن طريق شخص تاني تماما. الغريب بقى ان اسود المخابرات تعمدوا يسيبوا جاسوس اسرائيلي هم عارفينه ومراقبينه كويس، ومع ذلك سابوه يروح ويجي على الجبهه ويجمع معلومات لاسرائيل. طبعا المعلومات كانت كلها غلط رغم انه شايفها بعينه، وده لانه كمان كان جزء من خطه الخداع الاستراتيجي. الحقيقه في كل تفصيله من تفاصيل خطه الخداع الاستراتيجي كان في مناطق معجزه في التفكير. يعني مثلا كان في موقع للعمال المؤسسات المصريه لاستصلاح الاراضي، كل يوم كانت الطيارات الاسرائيليه بتعدي عليه وتشوف العمال وهم شغالين في قلب الميه. ما جاش في دماغهم ابدا ان العمال اللي شايفينهم شغالين دول عساكر مصريين، وانهم بيتدربوا على عبور خط بارليف وقناه السويس. المفاجاه كمان مش في ان المخابرات دارت كل شيء على ارضها بمنتهى الذكاء، لكنها ادارت كل شيء في ايد الاسرائيليين واعوانهم بنفس الذكاء برضه، وده ظهر بوضوح في تعاملهم مع عيون السماء او الاقمار التجسس الصناعيه. يعني ايه الكلام ده؟ ده اللي هشرحه لكم دلوقتي. اولا لازم نعرف ان الاقمار دي بتصور سمائنا طول الوقت، وبترصد وبتصور حركه النمله على الارض. فازاي كان هيحصل كل اللي حكيناه ده واضعاف كمان من غير ما اسرائيل تشك ولو في عمليه واحده؟ كلمه السر كانت وصول لخريطه مسارات الاقمار الصناعيه. طب هي خريطه تحرك الاقمار الصناعيه كانت هتعمل ايه اذا كان القمر بيسلم القمر طول الوقت؟ الحقيقه ان فرضيه نجاح خطه تحرك كل القوافل دي من غير نسبة فشل كان بيعتمد على التحرك في أوقات معينة وفي طرق محددة.
لكن ازاي هنجيب خريطة مسارات الأقمار الصناعية عشان نظبط الأوقات دي؟ هو الحقيقة السؤال وقتها ما اتسألش كده، هو كان مجرد جملة قصيرة قالها الرئيس السادات لرئيس مخابراته، وبتقول الجملة: أنا عايز خريطة مسارات الأقمار الصناعية دي وبسرعة. وفي خلال أسبوعين كان عند الإدارة السياسية تصور كامل للطريقة اللي بتشتغل بيها الأقمار دي، وهي إنها بتصور نقط معينة على طول مسارها وبتبعتها للدولة صاحبة الأقمار، والدولة دي بتحلل الصورة عندها وبتبعت لإسرائيل أي صورة تخصها عن طريق خبراء الأرصاد الجوية. بتقدر إسرائيل تحلل وتستنتج منها المعلومات، وبالوصول للنتيجة دي كان قدام جهاز المخابرات حل من اتنين: يا إما زرع عميل جوه مركز الاستقبال والمعلومات في الدولة صاحبة الأقمار دي، أو تجنيد عميل من خبراء الأرصاد في إسرائيل. وكان الاختيار التاني هو الأنسب، وبيه بدأت عملية عيون السماء. وبسرعة قام بالعملية دي ضابط مصري في جهاز المخابرات، وده اللي ابتدى بعد ما جمع معلومات الممكنة عن خبراء الأرصاد الجوية اللي شغالين في المرصد الإسرائيلي. وبعد ما جمع المعلومات اللي عايزها بدأ يفلترهم على حسب بيشتغلوا إيه في صورة الأقمار الصناعية. وفي خلال يومين من جمع المعلومات وفلترتها كان قدام الضابط المصري اسم العميل المقترح لتجنيده، وهو شاب بولندي مهاجر مع أسرته لإسرائيل واسمه زلفي. أما عن نقطة ضعفه فهي إنه شغله في المرصد ما كانش متناسب مع مؤهلاته، لأنه كان دكتور. مش بس كده، الشاب كان بيشتكي من اضطهاد رئيسه، ده غير إنه بقاله سنتين لا اترقى ولا صرفوا له عواله، ده غير إنهم حاطينه في مكان أقل بكتير من إمكانياته. يعني في النهاية كان زلفي عنده إحساس بالظلم والاضطهاد، وده اللي خلى في مرمى المخابرات المصرية. وقد كان بدأ زلفي يبيع المعلومات للمخابرات المصرية، والحقيقة إنه ما قدرش يفسر المعلومات دي هل بيبيعها عشان ينتقم من رؤسائه ولا كان عايز يجيب فلوس وخلاص. وصلت المخابرات المصرية لزلفي إن مصر عايزة تعرف المعلومات اللي بتوصل لإسرائيل عنها، وفعلا بدأ زلفي يبيع المعلومات المهمة، ومنها المعلومات عن كل القادة الإسرائيليين اللي بيتعاملوا مع المرصد. كمان بدأ يبعت ملخصات عن الصور اللي بتيجي من الأقمار الصناعية، لكنها ما كانتش كافية، وعشان كده سافر له ضابط المخابرات المصري واتقابلوا في الدولة الأوروبية، وهناك طلب منه إنه يبعت الصور الأصلية بدل ما بيبعت الملخص. الحقيقة إن العميل خاف وقال للضابط إن دي مخاطرة كبيرة، فالضابط رد عليه وقال له: طيب بلاش تبعت الصورة وابعت أرقامها وتوقيتها بس. بعد اللقاء الأخير لضابط المخابرات المصري مع العميل زلفي اكتملت العملية عن طريق المعلومات اللي كان بيبعتها زلفي بطريقة متواصلة. قدر الخبراء المصريين إنهم يعيدوا تركيب الصور ودراستها وتحديد توقيتها، وطبعا رسم الجدول الزمني لمسارات الأقمار الصناعية. وبناء على الجدول الزمني اللي اتحط قدام الرئيس الراحل محمد أنور السادات في يوليو 73، قدرت القيادات المصرية تنفذ جدول زمني لتحركات قواتها ونقل معداتها وتحديد الأماكن اللي هتقف فيها والمسارات اللي هتتحرك فيها، وبدأ التحرك اتجاه النصر. ونرجع بقى لخطة الخداع الاستراتيجي واللي اتنفذت هنا كمان، وبدأ التحرك بأعداد قليلة جدا في طرق محدودة. ودي الصورة اللي وصلت لإسرائيل عن طريق الأقمار الصناعية. أما الصورة اللي ما وصلتش لإسرائيل فاللي هي في إيدينا احنا، الأعداد الكبيرة من الجنود والمعدات والتحركات كانت في أماكن مختلفة وتوقيتات مختلفة. وفجأة شبت النار في القناة من غير أي مقدمات. اتفاجئ الإسرائيليين بأن المصريين عندهم قوة كبيرة جدا ومحصنة، وأن العيون اللي زرعوها في السماء اتعملت بفعل فاعل. قدر يخدع أكبر دولة في العالم في خطة الخداع الاستراتيجي بتدرس للقادة العسكريين في دول العالم لحد النهارده. ومن هنا تكون نهاية حلقتنا في حكاية وطن. وحكايتنا النهارده كنا بنتكلم فيها عن خطة الخداع الاستراتيجي اللي نفذها الجيش المصري بقيادة الرئيس الراحل محمد أنور السادات عشان تكون سبب من أسباب النصر لمصر بإذن الله. استنونا في حلقة جديدة. كان معكم محمد رمضان وحكاية وطن.